الفرنسي بطل العالم، هنيئا لكم بالمسار، ما يمكنليش نقول شي حاجة اخرى. لا لا، اللي مهم هي حطينا ال maximum. شوف الدراري تقاتلوا حتى الدقيقة الاخيرة، كنا باغيين نديوها. حنا فرقه اللي قويه، اللي كتعرفش كدير، كتسناك، كتسنى غير دير une erreur. هادشي اللي درنا في الاول الماتش، ضيعنا بزاف د اللعابه، حطوا le maximum. مزراوي كان مريض لعاب، غانم سايس تا هو شفتي خرج دغيا. بحال اللي دخلوا حطوا le maximum، ما عندي ما نقول. ملي كيحطوا ال maximum كنا نقدروا نسجلوا. dommage ما جاش هذا ال but باش يعاوننا، بحال ما كتبش. اللي مهم هي حطينا ال maximum. يسمحوا لنا المغاربه، كنا باغيين نجيبوهم في ال finale، بحال مرة اخرى ان شاء الله. اكيد وليد، رحله متواصله، الامل هو ان نكونوا الثالث العالم. المباراة المقبلة امام كرواتيا، اكيد تحضير هذه المباراة اللي نتمنوا على انها تكون ملحمة تاريخية اخرى لاسود الاطلس في المونديال. لا، غنحطوا ال maximum، بحال ما غاديش تكون سهله. ملي كتحطي واحد le maximum بحال اللي حطيتي الماتش هذا، غنشوفوا الدراري اللي ما لعبوش حتى هما نحطوا لهم الوقت ديالهم. واخا نبغيو نساليو troisième، mais غنردوا البال، عندنا بزاف ديال blessés. غنشوفوا، اللي مهم هي حطينا ال maximum. دابا ما غاديش نفكروا في هذا الماتش، دابا غنرتاحوا، غنشوفوا، غنجمعوا، غنقول لهم برافو للدراري parce que تقاتلوا، هادشي اللي كيهمني. chapeau bas، تبارك الله عليك.